هكذا دخلها بوتين قبل 7 أعوام. استعرض جيشه بنشوة المنتصر وبهجة الفاتح. حينها أراد بوتين أن يشعر بقوة السلاح الذي استعاد هدية منحها يوما الزعيم السوفيتي نيكيتا خروتشوف لأوكرانيا بلحظة صفا، ربما من حبه لزوجته الأوكرانية، وربما لعشق لطالما أقر به لكل ما هو أوكراني. لكن بعد 60 عاما من هنا، من شبه جزيرة القرم، أطل رئيس روسيا الحالي فلاديمير بوتين عام 2014 بعد أن استحوذت روسيا على القرم بضربة خاطفة لأوكرانيا في واحدة من أكبر عمليات انتزاع الأراضي التي شهدتها أوروبا منذ الحرب العالمية الثانية. واليوم يعود بوتين إلى هنا، حيث يوجد أسطول روسيا بالبحر الأسود إلى شبه جزيرة القرم ليقول: في القرم إنهم مع روسيا إلى الأبد. نعم، هذه القرم يريدها بوتين روسية إلى الأبد، في وقت ربما يتحضر لجعل أوكرانيا كلها روسية، بينما يبدو أن جل أماني كييف اليوم أن لا تعود محافظة تحكم من موسكو. فالجيوش على الحدود تستعد لحرب طاحنة بأي لحظة على أوكرانيا، التي كانت تتعاهد منذ وقت قريب بوضع خطط لاستعادة القرم وإعداد استراتيجية تحرير شبه جزيرة القرم وإعادة دمجها، حتى أن العاصمة الأوكرانية استضافت خلال ذكرى استقلالها في 23 من أغسطس 2021 فعاليات اتخذت شكل قمة أطلقت عليها اسم منصة القرم، وحضرها مسؤولون رفيع المستوى من دول الاتحاد الأوروبي بهدف التأكيد على أوكرانية شبه جزيرة القرم، الأمر الذي تدعمه أوروبا وأمريكا وحتى الأمم المتحدة، التي لا تعترف بضم روسيا للقرم وتعتبره احتلالا لأراضٍ أوكرانية. لكن ما هي قصة شبه جزيرة القرم؟ ولماذا تعشقها روسيا وتهيم بها أوكرانيا؟ هذه هي شبه جزيرة القرم، الممتدة جنوبي أوكرانيا بين البحر الأسود وبحر أزوف، ويفصلها عن روسيا من الشرق مضيق كيرش. قبل قرون خلت كانت القرم تقع تحت سيطرة اليونانيين والرومان، حتى جاء عام 1443 لتصبح مركز دولة تتارية سيطر عليها لاحقا العثمانيون. وإبان حكم كاثرين العظيمة في عام 1783 سيطرت على القرم الإمبراطورية الروسية وضمتها. ومع حلول أواسط القرن التاسع عشر أدى التنافس بين الدول الكبرى إلى اندلاع حرب القرم، التي حاربت فيها بريطانيا وفرنسا اللتان كانتا متخوفتين من الطموحات الروسية في بلاد البلقان. لكن القرم ظلت جزءا من روسيا ولاحقا من الاتحاد السوفيتي، حيث منحت شبه جزيرة القرم حكما ذاتيا باعتبارها جمهورية من جمهوريات الاتحاد السوفيتي عقب ثورة أكتوبر البولشوفية عام 1917. وعرفت القرم عام 1940 الاحتلال النازي عندما دخلها جيش هتلر، لكن سرعان ما طرد منها قبيل انتهاء الحرب العالمية الثانية. حينها فقط بدأت محنة تتار القرم الذين اتهمهم الزعيم السوفيتي جوزيف ستالين بالتواطؤ مع المحتل النازي ومساعدته باحتلالها، لينفذ بهم أحكاما انتقامية على رأسها التهجير إلى آسيا الوسطى وسيبيريا في عام 1944، ما أدى إلى خسائر كبيرة بأرواح تتار القرم، فيما لم يسمح لمن نجا منهم بالعودة إلى موطنهم الأصلي في القرم إلا بعد انهيار وزوال الاتحاد السوفيتي. وعندما عادوا أوائل تسعينيات القرن الماضي وجد نحو 400 مليون شخص من تتار القرم نفسهم يتبعون لدولة مستقلة جديدة هي أوكرانيا، لكن ضمن أراضي القرم ذاتها التي ما زالت بغالبية سكان من الروس، مع أقليات لا بأس بها من الأوكرانيين والتتار الذين واجهوا نسبة بطالة عالية جدا وظروف سكن رديئة للغاية. لكن كيف غادر تتار القرم شبه جزيرتهم وهي جزء من روسيا وعادوا إليها وهي جزء من أوكرانيا؟ فمن هنا تبدأ قصة الهدية. في عام 1954
اتخذت قيادة الاتحاد السوفيتي قراراً مفاجئاً، لكنه كان حينها يشكل إجراءً عرضياً اتخذ من قيادة ديكتاتورية، ونص على ضم شبه جزيرة القرم الروسية إلى جمهورية أوكرانيا السوفيتية. إلا أن أحداً لم يكن ليتوقع أن القرار الذي اتخذه الزعيم السوفيتي نيكيتا خروتشوف بتقديم القرم هدية لأوكرانيا ستكون له نتائج كارثية بعد أكثر من نصف قرن. فالأمور حينها لم تكن أكثر من هدية داخلية احتفالاً بالذكرى 300 لاندماج أوكرانيا في الإمبراطورية الروسية، ولم يكن لخروتشوف توقع اختفاء الاتحاد السوفيتي بعد أقل من 40 سنة، إذ إن الزعيم السوفيتي حينها كان يعشق أوكرانيا التي ذهب للعمل في مناجمها عندما كان مراهقاً، ثم انضم إلى الحزب الشيوعي وأخذ يرتقي في صفوفه، لكنه بقي على عشقه لأوكرانيا مدفوعاً بحبه لزوجته الأوكرانية. فكانت هدية القرم بادرة شخصية تجاه جمهوريته المفضلة التي أهدته حب حياته، حتى أن المصادر الروسية تؤكد أن إجراءات نقل القرم إلى أوكرانيا لم تتجاوز 15 دقيقة، ولم يجرؤ أحد على الاعتراض على قرار خروتشوف الذي أبلغ مجلس السوفيات الأعلى بقراره وهو يتناول الغداء. ومع استقلال أوكرانيا عن الاتحاد السوفيتي بعد انهياره، ظلت شبه جزيرة القرم ضمن الأراضي الأوكرانية، لكن مشكلة كبرى برزت حينها، وهي ميناء سيفاستوبول، القاعدة البحرية المهمة ومقر أسطول البحر الأسود الروسي منذ الحقبة السوفيتية. فاتفقت روسيا وأوكرانيا حينها على تقسيم الأسطول بينهما، إلا أن وجود الأسطول الروسي في سيفاستوبول ظل مصدر توتر. ومع حلول 2008 عندما كانت أوكرانيا تحت حكم الرئيس فيكتور يوشينكو الموالي للغرب، طالبت كييف موسكو بالامتناع عن استخدام أسطول البحر الأسود في صراعها مع جورجيا، قبل أن يعود البلدان للاتفاق على بقاء الأسطول الروسي في مقره في سيفاستوبول حتى عام 2017. وبعد انتخاب فيكتور يانوكوفيتش المؤيد لروسيا رئيسا لأوكرانيا في عام 2010، وافقت أوكرانيا على تمديد بقاء الأسطول 25 سنة، أي حتى عام 2017، مقابل حصول أوكرانيا على الغاز الروسي بأسعار تفضيلية، لتظل الأحوال على ما هي عليه حتى أوائل عام 2014، عندما باتت القرم محور أخطر أزمة بين الشرق والغرب منذ الحرب الباردة، بعد الإطاحة بالرئيس الأوكراني الموالي لروسيا يانوكوفيتش باحتجاجات شابه العنف في العاصمة كييف، ما ردت عليه روسيا بإرسال قوات موالية نجحت بالسيطرة على القرم. وبعد ذلك صوت سكان المنطقة وغالبيتهم من ذوي الأصول الروسية في استفتاء عام للانضمام إلى روسيا الاتحادية، لكن أوكرانيا والدول الغربية اعتبرت الاستفتاء غير شرعي، ليفرض الغرب وخاصة أمريكا عقوبات على روسيا لم تؤتي أكلها، لتبقى القرم تحت سيطرة روسيا التي يبدو أنها بطريقها لجعل مصير كل أوكرانيا كمصير شبه جزيرة القرم.